حنا مستعدين ان شاء الله باش نحققوا انتصار ونتاهلوا ان شاء الله نتاهلوا لل coupe du monde. كما تعرف الجميع، تاهلنا بتصدر المجموعه، هذا هو الهدف الاول ديالنا، والهدف الثاني ديالنا ان شاء الله هو ننتصروا في المقابلة ديال غدا ونتاهلوا coupe du monde ان شاء الله. حنا ديما غاديين ماتش ورا ماتش. كيف ما قلت، الماتش اللي فات، كل ماتش اللي كنخرجوا ليه كنخرجوا باش نغلبوا، وهذاك الشيء هو اللي باغي نديرو ان شاء الله غدا. المباراة ديال غدا مباراة اللي مهمة بزاف لينا، لأن الفوز بها غيأهلك لل coupe du monde، وهذه حاجة اللي كنطمحوا لها إن شاء الله من بعد الفوز. كنظن الخدمة كاملة دارت من ناحيتنا حنا كلاعبات. كنتمنى إن شاء الله نبانوا بصورة مزيانة إن شاء الله، نعطيو كل ما عندنا ونشرفوا بلادنا أحسن تشريف إن شاء الله.